السلام عليكم مشاهدين، لاباس عليكم؟ بخير؟ اخواتنا التونسيين، الجزائريين، الاوروبيين، جميع المسلمين، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ انا جيت وجبت لكم فيديو جديد ديال الرفيسه ديال البرد، هذه مضادة للبرد. عندنا هنايا اللحم، هي خصها تكون لحمه بلديه ديال الدجاج البلدي. انا ما عنديش الدجاج البلدي موجود، درت غير رومي، ثلاثة طريفين ولا اربعة ولا على حسب الاشخاص اللي كاينين. عندنا تومه هكا، الدروسه ديال التومه، وعندنا تومة كامله، غير نقيوها مزيان وغسلوها وديروها مقبولة هكا. وعندنا البصله، وعندنا قزبر ومعدنوس مقطع. دابا غنبداو بقزبر ومعدنوس، نقطعو القزبر ومعدنوس. دابا غنقطعو البصله. حنا قطعنا قزبر ومعدنوس، ها هو. دابا غنقطعو البصله، نشلضوها ولا اللي بغيتو، قطعوها كما بغيتو، حيت البصله راه كتذوب هكا. المهم انا قطعتها بهاد الطريقة هادي. غنزيدو دابا المشاهدين، غنزيدو هاد الريوسه ديال الثومه هكا مكمولين، هما منقيين مغسولين مزيان، راه مغسولين مزيان، غنديروهم هكا مكمولين. راكم عارفين الدور ديال الثومه شنو هو. دابا غنبداو بالعطريه، غنديرو مليحة مليحة على حسب، لان غنديرو الملحة في الحرشه، حيت هذه رفيسه بالحرشه. غندير لكم نديرو مليحة ديال المرقه، نديرو الابزار، سكينجبير، كثروا شوية سكينجبير حيت سكينجبير راه صحي. نديرو هادشي اللي بقى عليه. نديرو خرقوم، حتى هو نزيدو شوية نكثرو خرقوم. نديرو العطريه ديال الدجاج، العطريه ديال الدجاج راه تباع في مرجان ولا في كاينه في بام وفي مرجان. العطريه ديال الدجاج اللي كانت عنده موجودة، اللي ما كانش عنده بلا ما يديرها، ماشي ضروري. اللي ضروري في هاد الشيء كله في هاد الرفيسه هي الثومه والحلبه وراس الحانوت. دابا غنديرو راس الحانوت، ها غنديرو معلقه ديال راس الحانوت، نزيدو واحد شوية حيت راس الحانوت هو اللي مهم في هاد الرفيسه هادي. هاد الرفيسه ضد البرد، تسخن زوينة بالنسبة للناس اللي فيهم الروح دابا في هاد الوقيته. نديرو واحد المعلقة ديال الحلبة، راه عندي اصلا منقيه ومغسوله وميبسه. نديرو معلقه الحلبة، نزيدو واحد شوية بركات. نديرو هاد الرفيسه نديرو فيها غير الزيت البلدية، ما نديروش الزيت الرومية. نديرو جوج ديال المغرفات ديال الزيت البلدية صافي. دابا غنضيفو شوية ديال الماء باش نديروها تقلى شوية. ضفنا شوية ديال الماء،. ها هي الثومه اللي وريتكم قبيله. ها هي. المهم حنايا خلطنا هاد الشيء ديالنا، ها هو. دابا غنردوها فوق، نردوها تقلى شويه، غير شويه، ماشي بزاف، غير المهم غير تدخل فيها العطريه مزيان داك الحيمه. ثلاثة. دابا المشاهدين، عندنا السميده. دابا السميده، غير سميده ديال الحرشه، سميده الحرشه. غنغربلو ديك السميده اللي شرينا، يكون فيها شي حاجه، شي خشيشه ولا. نزيدو نكملو السميده ديالنا، نديرو شوية د المليحه. علاش قلت لكم ما تكثروش الملحة في المرقه ديال الرفيسه؟ لان غنديرو الملحة في السميده. هذه ما غنديرو فيها لا خميره ولا حتى شي حاجه، غير زويته بلديه ومليحه السميده هذه. نديرو فيها زويته بلديه مليحه، نحركوها مزيان. ان هذه تحتاج باش تطلع، باش تنفخ شوية ولا تجي هشيشه ولا هذه، واخا تجي يابسة لان تقطع من بعد. دابا نوريكم الطريقة ديال التقطاع ديالها، تولي غير فتيتات صغار. دابا غنقصو شوية فاش غنقرصوها، فاش غنقرصو السميد الحرشه ديالنا، نقصو شوية. دابا غنخلطو بلا ما نعجنو، راكم عارفين الطريقة ديال الحرشه، غير تخلاط. هادي انا غنقسمها على جوج، هادي حيت عندي مقلة صغير ما يمكنليش نطيب هادي كلها مرة، انا غنقسمها على جوج. هادي ماشي ضروري تجريوها ولا هادي، حيت ديال الرفيسه تكون عادية وصافي. صافي حنا غنجمعوها دابا، من بعد انا غنشارك معكم الطريقة ديال التقراص ديالها. دابا حنا بدينا نقرصوا الحرشه ديالنا. ماشي ضروري هذه تجيكم جارية العجينة ديالها، هذه راها غير ديال بحال الخبز، غتفتت واخا تبقى قاصحة ما عليهاش، ماشي مشكل. المهم انا غنشارك معكم الطريقة ديال التقراص ديالها، حتى هي بحال الاخرى عادي. سواء تقادوها ولا ما تقادوهاش ماشي مشكل، ولكن غنقادوها باش تجينا زوينة منين نحطوها، نطيبوها ونحطوها. نبداو نقادو معلقه ولا موس اللي كان عندكم، قادو به، قادو هاد الطرافه هادو، الاطراف ديالها. هانتوما من بعد ما قاديناها حنا غنردوها دابا طيب. غنرجع نشارك معكم مشاهدين. ها هي. الكوكوط ديالنا غلات، اللحيمه ديالنا هي شربت هاد العطريه، راس الحانوت، الحلبة، الثومه، تبارك الله الريحة غزاله طالعه، ما شهيتكم، سمحوا لي بزاف، ريحتها غزاله. دابا غنقدروها وغنقفلوا عليها الكوكوط باش واحد هكاك نص ساعة، حيت فيها غير البصله واللحيمه ديال الدجاج والثومه والعطريه راكم عارفين. دابا غنقفلوها، غير ديروا الماء ديروه شوية كثير باش تبقى لكم داك المريقه ديال راس الحانوت، راكم عارفين المريقه ديال راس الحانوت زوينة، كتبقى بوحديتها، تقدروا تستغلوها هكا تاكلوها عادي، تشربوها، الناس اللي عندهم البرد اللي عندهم، ومع غتخلطوها بها الحرشه تشرب لنا شوية الماء، ضروري يكون الماء عندنا شوية كثير، غير الماء يكون عندكم سخون من قبل، لان الكوكوط عندنا مقلية. صافي دابا غنقفلوا عليها، غنقفلوا على الكوكوط ديالنا. المشاهدين ها هي الحرشه ديالنا طابت، ها هي اللي قلت لكم، واخا ما تجيش رطبه واخا ماشي مشكل، لان هذه غتقطع، غنبداو نقطعو فيها. انا درت لها هكا غير باش تسهل عليا تقطع وصافي. دابا غنقطعوها، تقطع الطريقة ديال التقطاع ديالها هكا، نبداوها هكا هكا، غير طريفات صغار هكا بحال هكا. دابا نحط فيها الزيت باش تقطع دغيا وسخونه، ديروا لها هكا، خليوها الا جاتكم سخونة خليوها شوية تبرد وعاد تقطعوا هكا هاد الطريفات صغار هكا. انا غنكمل معكم وغنوريكم. المشاهدين حنا سالينا بالتقطاع ديال الحرشه ديالنا، ها كيفاش ولات، قطعوها رقيقه حيت غنفوروها. دابا انا غنشارك معكم الطريقة ديال التفوار ديالها. غنديروا شوية د الماء في البرمة ونديروا هادشي في الكسكاس، نخليوه واحد ربع ساعة ولا ربع ساعة، المهم ربع ساعة ولا 20 دقيقة طلع فيها البخار باش ما تعجناش منين نديروها في المرقه. ايوا ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله. المشاهدين انا دابا رجعت لكم، انا غنديرها تفور، غنديرها في الكسكاس، ندير داك الحرشه ديالنا اللي فتتنا غنديرها تفور. دابا فاش تفور غتزيد تنفخ، غتزيد. دابا غنحطوها تفور، درنا الماء سخن، حنا حطيناها تفور. المشاهدين من بعد ما فورنا الحرشه ديالنا، حنا القوام ديالها حنا درناها في داك المرقه، حيدنا الحمى وداك الثومه وحطيناهم بوحديتهم في واحد الانية بوحدهم، وهذاك المرقه اللي بقات لنا درنا فيها داك الحرشه. دابا انا غنغليها غير واحد شوية غانا تسخننا، من بعد غنحيدوها غنخويوها في قصيعه ولا في غطار ولا فاش غناكلو. المهم خص ما تحركوش بزاف، غير شوية غير الا ما تشرب هاد المريقه اللي في الكوكوط، ونطفيو عليها. على ريحه زوينة ريحتها. مشاهدينا حنا سالينا، حنا غنغرفوا الرفيسه ديالنا، ها هي كيفاش جات سخونة طايبه ديال البرد، هادشي ديال البرد. من بعد المشاهدين، ها حنا غنحطوا الحمه ديالنا، حطيناها، الثومه ديالنا حتى هي غنحطوها هنا، ها هي داك المريقه اللي بقات لنا غنسقيوها بها، نسقيوها حيت راه هي دغيا تنشف السميده. يلا المشاهدين، الا عجبتكم الشيوه ديالي ديال هذا النهار ديروا لنا j'aime و abonner الا جات على خاطركم، وشكرا. الى الفيديو القادم ان شاء الله، وتبقاو على خير.